أهلا بكم. فيديو النهاردة ريفيو عن غسالة أريستون 14 بروجرام. تعالوا نتعرف كده عليها. هنا زرار التشغيل، تمام. هنا ده درج المسحوق للكلور، ولكن يفضل ان احنا نحط الكلور هنا علشان ما ينزلش على الغسيل مباشرة. اما المكان ده هو للمعطرات والمنعمات دوني وكومفورت وكده. اخر شيء عندنا هنا قطع من البلاستيك اهي، ودي احنا بنحطها هنا بالشكل ده لما بنكون بنستخدم مسحوق جل، بنرجعها بعد ما ننتهي مكانها. تمام كده. يلا نشوف البرامج بتاعتها. عندنا هنا البرامج من 1 لغاية 14 برنامج زي ما احنا شايفين هنا اهو. يلا نبدأ أول برنامج اهو، رقم 1. بيبقى أعلى درجة فيه درجة 20، وعدد اللفات انت اللي بتتحكمي فيها على فكرة اهو. ممكن اقللها اخليها 1400 او اخليها 1200 عادي، ممكن كل الدرجات اللي انت محتاجاها. كل دي عدد لفات. دي اهو هنا انا لغيت خالص. ده برنامج قوة ازالة البقع رقم 2، بيوصل ل40 درجة زي ما احنا شايفين، وعدد اللفات اهو 1200 اعلى حاجة. ممكن اقلل عن كده عادي، يعني انت اللي بتتحكمي بدرجة الحرارة وبتتحكمي في عدد اللفات. تمام. نيجي بقى للبرنامج رقم 3، وده برنامج للقطنيات اللي هي شديدة الاتساخ. طبعا البرنامج ده قوي جدا، اللي هو البرنامج رقم 3. ممكن يوصل ل، شوفوا، ممكن يوصل ل90 درجة. دي درجة الغليان. هنا اللفات اهو، اخر شيء 1600 لفة. حاجة حابة اقولها لكم في البرنامج رقم 3، لما بغير درجة الحرارة اهو، هنا مثلا 90، مدة البرنامج 4 ساعات. لو انا قللت اهو خليتها 70، يبقى مدة البرنامج 3 ساعات و44 دقيقة. يعني معنى كده ان كل ما بغير درجة الحرارة بتتغير المدة بتاعة البرنامج. نيجي للبرنامج رقم 4. البرنامج رقم 4 ده بتاع الأقمشة الصناعية اهو. درجة حرارة على حاجة 60، ممكن اقلل اهو 60 درجة، وبياخد 2 ساعة وربع. عدد اللفات اعلى حاجة 1000، وممكن اقلل، وممكن الشرطتين دول معناها ان انا ممكن الغي عدد اللفات خالص. نيجي للبرنامج رقم 5. انا اول ما بختار البرنامج هنا على طول بيجي لي البرنامج هنا وبيانات ومعلومات عنه في الشاشة دي. هنا البرنامج رقم 5. ده برنامج كده سريع، مدته 30 دقيقة، ومكتوب فوق اهو 30 دقيقة. درجة الحرارة بيكون على 30 درجة مئوية، وعدد اللفات اعلى حاجة 800، وممكن انا اقلل براحتي اهو، وممكن ان انا الغيها خالص. وممكن على فكرة كمان الغي درجة الحرارة، يعني ممكن اخليها كده شرطتين، يعني على مية باردة خالص. بقى للبرنامج رقم 6.
ده برنامج جميل جدا، برنامج عناية الألوان، ده بيحافظ على الألوان. البرنامج ده تعالوا نشوف مدته اهو، مدته مكتوب فوق ساعة. درجة الحرارة اعلى حاجة اهو 40 درجة مئوية، ممكن انا اقلل. عدد اللفات 1600. نيجي للبرنامج رقم 7، وده برضو برنامج مهم جدا ومفيد، ان ممكن تقدري تغسلي بيه العبايات، الحرير، الحاجات دي. ده برنامج الحراير يعني. اعلى درجة حرارة 30، يعني ما ينفعش ان انا الاقي درجة حرارة اعلى. عدد اللفات شوفوا هنا مكتوب ايه، ومفوش عدد اللفات. هنا بيطلع الغسيل مبلول. البرنامج ده حلو جدا وبيحافظ على الهدوم، انا دايما يعني بستعمله. نيجي بقى للبرنامج رقم 8، ده برنامج الصوف والكشمير، البلوفرات والحاجات دي. درجة الحرارة 30 درجة مئوية، وممكن كمان اهو يعلى ل40، اعلى حاجة 40. عندنا عدد اللفات اعلى حاجة 800، هيطلع الغسيل مبلول ومش معصور. نيجي بقى للبرنامج رقم 9، ده بيشتغل على 3 انواع من الهدوم. عندنا الهدوم اللي هي بتكون بيضة شديدة الاتساخ، وملابس مقاومة للاتساخ، والنوع الثالث تكون يعني رقيقة وملونة. في تغييرات كتيرة جدا اهو. هنا درجة الحرارة بتشتغل على ممكن 60 او 40. العدد اللفات عادي ممكن يوصل ل 1600. عندنا البرنامج رقم 10، ده للقمصان اهو. اعلى درجة حرارة 40، وممكن اقلل عن كده عادي. عدد اللفات 600، ممكن اقلل برضو او ممكن الغي خالص. هنا انا كده بالشكل ده لغيت درجة الحرارة ولغيت عدد اللفات. نيجي للبرنامج رقم 11، ده برنامج برضو حلو جدا لملابس الاطفال. الحرارة بتكون على 40. قوة العصر اعلى حاجة 1000، وممكن تقللي عادي. نيجي بقى للبرنامج رقم 12، وده برنامج حلو جدا برضو وجديد. هو برنامج مضاد للحساسية، يعني تقريبا البرنامج ده بيزود الشطف، فبيعمل يعني فلترة كده للغسيل. البرنامج رقم 13، البرنامج ده هو بيكون لمفارش السرير والفوط وكده يعني. درجة الحرارة أعلى حاجة اهو كام 40، وممكن أقلل وممكن ألغي الحرارة خالص. وعدد اللفات 800، وممكن أقلل زي ما أنا حابة. آخر بقى برنامج فيها هو البرنامج رقم 14، وده مكتوب عليه أو في الكتالوج يعني إن هو للألحفة. لكن طبعا يفضل طبعا ان احنا ما نحطش فيه الا الكوفرتات، يعني الألحفة والبطاطين، ده ممكن يخرب الغسالة، لان البطاطين بتتملى مية يعني ضعف التقل بتاعها او ضعف الوزن بتاعها، فده ممكن ان هو او اكيد يعني ان هو هيكون حمل زايد على الغسالة، فهو كده ممكن يخربها. عندنا بقى هنا مجموعة من الزراير كده مهمة جدا ان احنا نعرفها برضو، لان دي عبارة عن برامج اضافية. هي دي بقى كمان اهم حاجة في الغسالة. ده عندنا الزرار اللي هو ده شايفينه، ده برنامج كده للبخار، يعني وقت ما دورة الغسيل شغالة بيبدأ البخار يطلع كده. يعني البخار ده بيساعد على يعني انه يشيل اي بكتيريا من الملابس وبيعقمها. ده يعني برنامج للبخار. البرنامج التاني ده عبارة عن لو انت محتاجة ان الغسيل ياخد شطفة تانية
زيادة، فبتضغطي عليه بعد انتهاء دورة الغسيل. الزرار ده برضو مهم جدا لو انتي عندك اطفال. ده زرار امان، انا هضغط عليه اهو لمدة 3 ثواني. انا كده ضغطت عليه. المفتاح ده يعني امان، بيمنع اي حد يلعب في زراير الغسالة يعني ويوقفها وقت التشغيل وكده اهو. لو انا ضغطت على اي زرار مفيش اي حاجة اهو هتشتغل الا لما ارجع تاني واضغط على زرار الغاء الامان. تمام. المفتاح برضو مهم جدا لو انت عندك اطفال. عندنا بقى الزرار ده مهم برضو جدا، يعني حبيت البرنامج ده. البرنامج ده بيقلل دورة الغسيل بنسبة 50%. طبعا بيوفر في المية وبيوفر في الطاقة في وقت واحد. لكن الأفضل إنك تستخدمي الزرار ده أو تضغطي عليه في الملابس قليلة الاتساخ. يعني دي برامج زيادة بتضغطي عليها مع البرامج دي، مش في كل الأوقات، يعني لو انتي حابة يعني. هنا برضو برنامج حلو جدا اسمه اللي هو حماية الألوان. البرنامج ده هو بيحافظ على الألوان اللي بتبهت، حافظ كمان على الألوان اللي هي الغامقة، وبيخلي الهدوم البيضة كده يعني مشرقة كده. زرار يعني مش بتضغطي عليه كتير، يعني ده مرة كده كل 3 شهور. عبارة عن يعني تنظيف ذاتي للغسالة. بتضغطي عليه كده لمدة 4 ثواني، بيعمل كده على تنظيف للغسالة. يعني ممكن تستخدميه كده مرة كل 3 شهور علشان الغسالة تنظف نفسها. ده بقى عندنا الزرار ده. الزرار ده تمام. الزرار ده عبارة عن هو اسمه الحقن المباشر، يعني حاجة كده مبتكرة. بيخلط المية بالمسحوق الأول، بعدين يبدأ ينزل على الغسيل. طبعا الموضوع ده بيحصل جوه الحلة، احنا مش بنشوفه، فبيخلي المسحوق بيخترق النسيج بتاع الأقمشة كده بشكل أفضل. وطبعا الموضوع ده بيكون مفيد للملابس شديدة الاتساخ. في حاجة تانية حابة أقولها لكم على الزرار ده. خلينا نختار كده أي برنامج اهو. انا اخترت برنامج رقم 3 اللي انا دايما بحبه، اللي هو بتاع القطنيات. لو ضغطت هنا شوف هنلاحظ ايه هنا في الشاشة اهو. شوفوا البرنامج ده اهو بيطلع كلمتين اهي، الكلمة الاولى واهي الكلمة التانية. الكلمة الاولى ده عبارة يعني عن اداء افضل وقت التنظيف، يعني الغسيل بياخد قوة اكتر ونظافة اكتر. نيجي بقى ندوس هنا تاني اهو. اهو بعد ما ضغطت اتغيرت الكلمة، والكلمة دي معناها توفير للطاقة اكبر. فاضل الزرار ده اهو. ده زرار البدء، يعني بعد ما بتضبطي البرامج بتاعتك هنا وبتختاري برنامج اضافي مثلا من الحاجات دي، فبتبدأي دورة الغسيل. ده معناه اللي هو البدء، يعني ان انت ظبطتي كل حاجة وعايزة بقى الغسالة تبدأ تشتغل. ده اخر زراير تحت، ده عبارة عن درجة الحرارة، وده عدد اللفات. ده عبارة كده عن توقيت بتضبطيه، يعني لو انت حابة ان الغسالة تشتغل مثلا بعد 2 أو 3 لو انت خارجة او كده. دي كل المعلومات عن ارسطون 14 بروجرام. اخر معلومة حابة اقولها لكم، وهي نصيحة مهمة جدا. خدي بالك من الزرارين دول، ده وده. ده بيأثر جدا على الغسيل لو انت عايزة تحافظي عليه. يعني لو انا كل ما بزود درجة الحرارة طبعا ده بيهلك الغسيل بيضره جدا، وبيخليه ان هو مكرمش طبعا. برضو العدد اللفات او قوة العصر كل ما بتزوديها بيطلع الغسيل يعني ناشف الى حد ما وكده، ولكن طبعا ده بيضر الغسيل. فدايما الغسيل اللي انت خايفة عليه
على طول قللي درجة الحرارة، خليها مثلا يعني 30، وعدد اللفات حاولي تقلليها يعني اقل شيء على قد ما تقدري، يعني ممكن تخليها 400، لكن الافضل ان انتي بتلغيها. طبعا مش في كل انواع الهدوم بتلغي الحاجات دي، لكن في نوعيات الهدوم اللي انتي بتكوني خايفة عليها، زي الحراير، العبايات، الإشاربات. أتمنى ريفيو غسالة أريستون 14 بروجرام 11 كيلو يكون عجبكم، وشكرا ليكم.